يوتيوب هي طريق صعيبة بزاف، هي واحد الطريق اللي في الاول غتكون غا بوحدك غادي فيها. خويا اختي اسمع مزيان، هاد الشهرين اللي جاية غتعذب فيهم مزيان، تقبل هاد الفكرة. النتائج اللي كتحلم بها ماشي هي النتائج اللي غتشوفها. غتضرب سوايع جالس قدام PC باش تصايب فيديو، وعرفتي شنو غيوقع؟ حتى واحد ما غيتفرج في داك الفيديو. يوتيوب في الاول كتكون صعيبة بزاف انك دير واحد الفيديو ويجيب les vues وانت باقي الله بادي، هادي واحد الحاجة نادرا فين كتوقع. طبعا كاين اللي غيدير واحد الحاجة وهي ملي غيصايب شي فيديو غيصيفطو صحابو ويتفرجوا فيه الى اخره. الا درتي هكا فتهانينا، حكمتي على القناة ديالك بالفشل قبل حتى ما تبدا. هادي اول قاعدة عندنا في هاد ال cours. الفيديو ديالك ما خاصكش تبارطاجيه مع صحابك، ومن بعد غنشوفوا علاش، ولكن دابا غير تفكر معايا وصافي. الفيديو ديالك الوحيد اللي تصيفطولو هو انا، حيت مهم هادشي عاد غنهضروا عليه من بعد، ما تخافش. وهو دوك 3 4 الفيديوهات الاولانيين غتصيفطهم لي قبل حتى ما تحطهم في يوتيوب، باش انا نعطيك الراي ديالي ونقول لك داكشي اللي تبدلو. غنعطيك الراي الصريح، يعني الحقيقة المرة، ما غاديش نكذب عليك ونبغي غير نشجعك. المهم دابا حنا كنهضروا غير على داكشي نظري، ما بغيتش ندخل في les détails، داكشي عاد غنهضروا عليه من بعد. ولكن اللي مهم تفكر حاجة وحده، انت دخلتي في واحد الطريق صعيبة، وهاد الطريق غتمشي فيها بوحدك في الاول وغتعاني فيها. اصحابك ملي غيمشيو يبحروا غتكون انت ولا انت جالس في الدار خاشي وجهك في PC كتخدم تمارة. ولكن تيقني غير غتبدا تجيب دوك الاول les vues ديالك، ملي غتشوف les abonnés بداو كيطلعوا، ملي كتشوف بضعة دولارات كيدخلوا ليك، تما غتنسى كاع ديك التماره اللي ضربتي، حيت تما حرفيا حياتك غتبدل. وما تخافش، واخا غتكون في هاد الطريق بوحدك غنكون انا حاضيك وكنوريك منين تدوز، ما غنخليكش تالف وغنحاول نختصر عليك الطريق.